إذا قلنا الآن غنكملو الدرس ديالنا مع تضمين الوسع. إذا دابا صافينا على ضرورات التضمين وأنواع ديال التضمين الممكنة، غادي نشوفو تضمين الوسع. إذا هنا تضمين الوسع فيها يكون المعلومات ديال الموجة والمضمنة فيها غيكونوا في الوسع الموجة الحاملة، غيدخلوا في الوسع ديال الموجة الحاملة. إذا أول حاجة غادي نشوفوها شنو هو التركيب التجريبي اللازم لإنجاز تضمين الوسع. إذا أول صغيرة غادي نشوفو التركيب التجريبي. دابا هنا التركيب التجريبي كنستعمل واحد المركبة منجزة للجداء كتسمى مركبة AD 633. هاد المركبة AD 633 كدير جداء، كدير عملية الضم اللي هي AD 633. إذا عندنا مجموعة المداخل كناخدو منهم هادو، الأول كنرمزولو ب أو1، هذا كنرمزولو ب أو2، وهذا اس المخرج، وهنا الهيكل. هنا اش كنديرو؟ إذا في المدخل الأول هنا كنديرو الموجة الحاملة نسميها بي تي بورتوز، بي بورتوز، ناخدو الحرف الأول. إذا الموجة نديرو التردد، إذا أنا غنخدم التوترات، إذا التوتر الحامل، إذا بي بي هذا التوتر الحامل صافي. هنا إذا كنديروه في المدخل أو1، في المدخل أو2 شنو غنديرو؟ الإشارة المضمنة اس دو تي، التوتر المضمن اللي غيدخل المعلومات ديالو في الموجة الحاملة، التوتر المضمن. وكنزيدو له هنا واحد التوتر، مركبة ديال التوتر المستمر، هذا التوتر او زيرو وهذا اس دو تي. وهنا كنديرو توتر بي دو تي، إذا او زيرو هادي توتر مستمر. وغادي نعرفو الدور ديالو علاش التوتر مستمر. إذا هذا التركيب التجريبي هنا كيخرج هاد المركبة AD 633 منجزة للجداء، كدير عملية الجداء ما بين التوتر اللي في المدخل ديالها في المدخل ديالها أو1 مع التوتر اللي في المدخل ديالها أو2. إذا هنا في النتيجة كيحصلوا على توتر نسميه أو اس يعني توتر الخروج أو اس دو تي، اللي هو يتناسب مع توتر خليها أو اس دو تي. هذا التوتر أو اس دو تي شنو غيكون؟ غيكون هو الجداء هادو بجوج، يعني هو داك التوتر اللي كيتكوناش من التوتر الحامل اللي كينتشر عنده امتيازات في الانتشار، وهادشي شفناه في الفقرة السابقة، والإشارة اللي غنرسلها اللي عندها بعض السلبيات خلال الانتشار ديالها. إذا قلنا هاد التوتر هذا هو اللي كيتكوناش من الإشارة ولا من التوتر الحامل والتوتر المضمن، إذا هو كيتسمى التوتر المضمن، التوتر المضمن. إذا هاد التوتر المضمن أو اس دو تي راه يتناسب مع الجداء ديال هاد التوترين بجوج، إذا هو واحد الثابتة ديال كا. في التوتر اللي في المربط الأول هو بي دو تي، نضرب في التوتر اللي في المدخل التالي اللي هو او زيرو زائد اس دو تي، يعني اس دو تي زائد او زيرو. إذا هذا كدير الجداء، إذا ضربت لي هذه في هذه، وكاين واحد المعامل ديال التناسب كا. إذا هنا بما أن بي دو تي دالنا الجيبية، إذا بما أن بي دو تي و اس دو تي توترين جيبيين، فإن التعبير ديالو كي غيكون بي دو تي كما شفنا هادي كيساوي لنا الوسع، كنا سميناها او دو تي كتساوي لنا او ماكس كوسينوس. هنا نستعمل بي، إذا الوسع هو بي ماكس كوسينوس دو بي في اف. إذا هاد الموجة بي دو تي الحاملة كي داير التردد ديالها مرتفع، إذا هي الهوت فريكونس التردد مرتفع، إذا كنكتب اف ماجيسكول اف فوا تي زائد في، و اس دو تي هذه التردد المنخفض، إذا غتساوي لنا الوسع ديالها هو اس ام في كوسينوس دو بي
في اف نكتبها مينيسكول عبارة على أنها التردد ديالها منخفض في تي زائد في. إذا الآن التوتر المضمن، إذا تعبير التوتر المضمن يعني هو هذا او اس دو تي. شنو غيصبح؟ غيصبح هو ك في هذه بي ام كوسينوس دو بي في اف تي زائد في هادشي اس دو تي زائد او زيرو. اس دو تي زائد او زيرو. إذا نمسح هنا اس دو تي هي هذه اس ام كوسينوس دو بي في اف تي زائد زائد او زيرو هاكا. إذا اش غتساوي لنا؟ هاد الكوس هذا نكتبوه هو الاخريه، غتجينا هي ك بي ام في اس ام كوسينوس دو بي في اف تي زائد زائد او زيرو. إذا هادي وهادشي هو هداك تساوي في الكوسينوس ديال دو بي في اف كبيرة في تي زائد صافي. إذا هذا أيضا هذا راه بحال هكا كيتكتب شي حاجة في الكوسينوس، شي حاجة في الكوسينوس كيكون التعبير ديال التوتر هذاك اللي كيكون مضروب في الكوسينوس هو اللي كيكون الوسع. إذا هذا اللي هنا هذا الشيء كامل اللي مضروب في الكوسينوس راه هو الوسع. ناخذو نقولو بأنه هو او ام دو تي الوسع هذا التوتر المضمن في الكوسينوس ديال دو بي في اف في تي زائد مع او ام دو تي شنو هو؟ مع او ام دو تي شنو هذا؟ هو وسع التوتر المضمن، ووسع التوتر المضمن مع او ام دو تي. يعني الوسع ديال التوتر المضمن شنو كيساوي لنا؟ هو ك بي ام في اس ام كوسينوس دو بي في اف تي زائد زائد او زيرو. إذا هنا كتلاحظوا بأن الوسع ديال التوتر المضمن يتغير حسب الإشارة المضمنة، وهادشي شفنا له قبل. قلنا في تضمين الوسع كيكون الوسع ديال التوتر المضمن هو عبارة عن دالة ولا يتغير حسب الإشارة المضمنة. إذا هنا هذا هو التعبير ديال وسع التوتر المضمن. عملية راها بسيطة، هاد البرهانة كتسمى هكا اللي غيقدر يتغير هو هذا سميوه اي واحد، هذا سميوه اي جوج، وتغير هذا والتغييرات اللي يمكن غادي نشوفوها في سلسلة التمارين، ولكن البرهانة كتبقى كما هي. هنا اللي تحاول تميز بيناتهم هما المفترضات والمصطلحات هذا الدرس: التوتر المضمن، التوتر المضمن، الموجة الحاملة ولا التوتر الحامل. هذه المعلومات خص تعرفها شكون هي. التوتر الحامل هو هذاك ديال اللي عنده تردد مرتفع. التردد المضمن هو داك الشيء الاشاره اللي غادي يرسلها اللي كتجي في الباس فريكونس. التوتر المضمن هو اللي كتكون من الموجه الحامله ولا التوتر الحامل مع التوتر اللي عنده تردد منخفض اللي حنا كنحاولوا نرسلوه. اذا الان نزيدو نعملوا هنايا. اذا او ام دو تي يساوي لنا ك بي ام. اذا هذه كما هي غنعمل بهذا او زيرو، نخرجها نعمل باو زيرو. اذا عملت هنا باو زيرو غنقسم هنا على او زيرو وغنقسم هنا على او زيرو. فشنو غتجينا؟ ك بي ام او زيرو عامل ديال اس ام على او زيرو كوسينوس دو بي في اف في تي زائد في. اذا هذه زائد او زيرو على او زيرو هي واحد. اذا كتساوي لنا واحد ثابته ا. اذا هذه ثابته عامل ديال واحد ثابته ام، هذه حتى نضعها ثابته نضرب ام غادي نشوفوها مهمه هذه عندنا. كوسينوس دو بي في اف في تي زائد واحد مع ا. اش كتساوي؟ قلنا هي ك، داك معامل التناسب اللي كتعلق